مشوي. اكو بعد لحم؟ ها؟ الفحم جواه. هاي عندنا هذا عندنا معلاق هذا، وعندنا هذا كباب. هذا كباب شويناه. هذا كباب، هذا نصه شوينه، وهسه النص الثاني احنا نشويه. احنا حضرنا الطبلات والاكل. هذا انفرت الكباب هنا. يحسن لكم احسن طريقة، ما كان بتخرب ايديكم وتتشوون، احسن لكم حطوا الخبز وجربوا احسن طريقة. يلا اشحن الضوء هذا الكهرباء. الكهرباء سهلة، بس تفوتون الشيشة هي الكبابة، تفتحون الخبزة وهم مثل افتح الخبزة، فوت ايه، فوت الشيشة تضغط على الخبزة وتشيل ويروح، ما كانت تشوي ايديك وتتعب نفسك. اكو بعد لو خلاص. ها؟ اجا كباب بعد. هذا حلو شوي. هسه نرجع الخلطة. خلطة عدلة. اين عدلة؟ ما شوية. يلا شغلي. يلا نعيد التنظيم ماله حتى يعطي نار قوية. كل ما نخلي. وين هذا ضيعته الشيش الطويل؟ كل ما نخلص شوي، بنخلص فرد شي نشوي. نخلص شوي ماما ضيع شيش الطويل. نطفي.